في هذا الفيديو ان شاء الله نوريكم اسهل طريقه كيفاش تخدموا السلسله. المهم هذه هي اسهل طريقه، هي هذه اللي غنوريها لكم اليوم. تبعوا معنا الشرح حتى الاخر وما تنساوش j'aime و commentaire، اشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد. ودابا نبداو على بركة الله. كنطراسيو السلسلة ديالنا كما كتشوفوا، لعبارة السلسلة ديالنا. من بعد كنحطوا السلسلة على وجهها، كنفتحوا السلسلة على هذا الشكل هذا، وكنقلبوا السلسلة ديالنا كما كتشوفوا. من بعد كنمشيو للجهة الثانية، حتى هي نفس العملية. من بعد كنعملو له واحد كراناج هنايا. على هاد الشكل هذا كما كتشوفوا كنقلبوا السلسلة ديالنا. من بعد ما كنقلبوا السلسلة ديالنا كنعملوا واحد point d'arrêt هنايا. كتجينا السلسلة ديالنا على هاد الشكل هذا. اسهل طريقه هي هادي، وما تنساوناش j'aime و commentaire واشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد، والتوفيق للجميع ان شاء الله.